عالم بحال اليتيم، أنت الحي وأنت السلام. من قهري على خالتي ذي دامت مع جدتي، يا ويلي ويا حسرتي ضرف العين ما قعد ينام. مقدمة من بنت أبو حنش أم سالم من أهل بني مطر قرية ريد، قصيدة تعزية بعد وفاة الطيبة أم رعد زوجة خالها هزع صالح الجمرة، قصيدة تعزي بها نفسها وخالها وأولادها وجميع أهلها وأحبائي المرحومة. تغمد الله الفقيدة بواسع رحمته وتحكي وتعبر بما فيها. مع تحيات تسجيلات الكرماني. يا رحمن أنت الكريم وأنت الفرد وأنت العظيم، يا عالم بحال اليتيم، أنت الحي وأنت السلام. وصلي صلاتي دوام مشان تمزون الغمام، المختار سيد الأنام، خير الخلق خير الكرام. من بعد الصلاة على النبي شل القول يا مرسلي، واشرح بالرثا حالتي وانضم لي حروف الكلام. من قهري على خالتي بدامت مع جدتي، يا ويلي ويا حسرتي طرف العين ما عاد ينام. ماتت خالتي الغالية في بالقبيلة راقية، راحت بعد العافية والدنيا وراها ظلام. قد سابت العمر بحين شلت من فؤادي حنين، بعدش قد فؤادي حزين والأحزان بارود خسام. يا خاله ونور العيون أمي ذي عليها الركون، ذي قامت معها بعون هذا الصدق ما هو كلام. ضاقت الدنيا ذي بعدها من حزني وما صابها، كل الناس تدعي لها بعد الموت دايم دوام. عاشت بالوفاء عامرة كانت خالتي صابرة، خلي دمعته ممطرة دمعه مثل مزن الغمام. دنيا زادت اتعابنا ادعي يا علي ربنا، وعالم بنياتنا الرحمن رب الانام. لو كان في يدي لدعمش في المشفى ولو قذم عش، ماني سخا على برقتش ليش في وسط قلبي مقام. شني يا دموع الشجن قلبي قد ملاه الحزن، يمرت خالتي بالكفن جرى القهر فوقي وحام. والدنيا ظلمت بعدها يا رحمن ترحم لها، واغفر يا رحم ذنبها يا ذو البطش والانتقام. وارحم روحها يا ودود اسكنها بدار الخلود، ما بين الزهور والورود واصوات الطير والحمام. وصلي على المصطفى نور الكون نور الهدى، من صلى عليه اكتفى الملعوث بدر التمام.